بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال تعالى: وجوه يومئذ ناعمة. هذا هو القسم الثاني من أقسام الناس يوم القيامة، وهم أهل الإيمان، أهل العمل الصالح من أمة محمد ومن غيرها من الأمم. قال تعالى: ناعمة، يعني تظهر النعومة، يظهر البهاء فيها، لأنها تعلم عن مصيرها وتعرف جزاءها، فتكون مسرورة مبسوطة، لسعيها راضية، يعني لعملها في الدنيا بشرع الله رضيت، في جنة عالية يعني مرتفعة فوق السماوات، ليس فوقهم سوى العرش، لا تسمع فيها، يعني في الجنة ليس فيها لاغية، واللغو الكلام الذي لا فائدة فيه، فأهل الجنة لا يسمعون كلاما غير مفيد، ومن باب أولى أنهم لا يسمعون كلاما محرما، بل كلامهم كله طيب. فيها عين جارية. العين تطلق كما نعلم إطلاقات كثيرة، منها الباصرة، ومنها الماء، ومنها الرجل الذي يأتي بأخبار الأعداء، ومنها أيضا الذهب. وقوله تعالى عين، هنا في الجنة عيون، وهذا اسم جنس يشمل جميع العيون في الجنة. وقوله تعالى جارية، أي في الجنة ليست راكدة، هذه العيون تجري إلى أماكن أهل الجنة، ويشربون منها بدون تعب وبدون مشقة. فيها سرر مرفوعة، يعني في الجنة أسرة عالية مرتفعة. وإذا أراد أهل الجنة هذه السرر فإنها تنزل بقدرة الله. وأكواب موضوعة، يعني كؤوس مهيئة للشرب، ونمارق مصفوفة وسائد يتكأ عليها، وهي مرتبة، مصفوفة يعني مرتبة ومنظمة، فأهلها لا يتعبون في الإعداد. وزرابي، يعني بسط مبثوثة منتشرة موجودة في كل مكان في الجنة. قال تعالى: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. هنا الاستفهام يعني معناه التعجب من حال هؤلاء والتوبيخ لهم. كيف يغفل هؤلاء المشركون، كيف يغفلون عن قدرة الله عز وجل ومخلوقاته، ثم ينكرون البعث ويعبدون غيره، وهم يرون هذه المخلوقات العظيمة. كان الواجب عليهم أن ينظروا إلى ما حولهم مما يشاهدونه ويحسون به، ليستدلوا به على حقية الله عز وجل بالعبادة وحده لا شريك له، ولكنهم زاغوا. قال تعالى: أفلا ينظرون، نظر بصر وبصيرة وأمل بأعينهم في الخلق، يتفكرون بقلوبهم، ينظرون بأعينهم ويتفكرون بقلوبهم. إلى الإبل كيف خلقت. ذكر الله عز وجل 4 أشياء مما هي مشاهدة ويشاهدها العرب، يعني يشاهدونها في الصباح وفي المساء، وهي الإبل والسماء والجبال والأرض. فلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، يعني هذه الحيوانات الكبار كيف خلقها الله بهذا الحجم العظيم، وجعل فيها منافع، يشربون حليبها ويأكلون لحومها ويستخدمون وبرها لينسجوا منه البيوت، والجلود يجعلون منها أواني وتحمل الأثقال، وهي مذللة لهم تطيعهم ولا تستعصي عليهم. إن ذلك آية عظيمة جدا
من آيات الله العظيمة. وإلى السماء كيف رفعت، يعني يفترض أن يتأمل هؤلاء في خلق السماء وفي ارتفاعها العظيم وهي قائمة بلا عمد، مع أن جميع السقوف لا تقوم إلا على عمد. ثم ليتأمل هؤلاء ما في السماء من النجوم والكواكب التي جعلها الله زينة وعلامات يهتدي بها الناس في البر وفي البحر، وجعلها رجوما للشياطين أيضا. وإلى الجبال كيف نصبت، أي لينظر هؤلاء إلى الجبال التي أمامهم كيف نصبها الله وجعلها أوتادا فلا تتحرك الأرض ولا تضطرب، وأودع الله في هذه الجبال من المعادن ما ينتفع به الناس. ثم هذه الجبال لها أشكال ولها أنواع، فالذي ينظر إليها باعتبار يعني يؤمن بقدرة الله عز وجل، وأنه سبحانه جدير بأن يفرد بالعبادة وحده لا شريك له. وإلى الأرض كيف سطحت، أي ليتأمل هؤلاء إلى الأرض التي يمشون عليها، جعلها الله منبسطة ينتفعون بها ويرعون فيها البهائم ويبنون عليها البيوت ويأكلون مما يخرج منها من نبات. كيف سطحت، تسطيح الأرض يعني أنها كبيرة حيث ينتفع بها الناس، وهذا لا ينفي أن تكون كروية، بل الأرض كروية كما ثبت في ذلك بالنقل وبالعقل وبالمشاهدة. قال تعالى: فذكر إنما أنت مذكر. الخطاب موجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم وتدخل أمته معه. فذكر، اذكر للناس يعني ما ينبغي وما يجب عليهم من التوحيد والابتعاد عن الشرك، وينذروا من النار ويبشروا بالجنة. قال تعالى: إنما أنت مذكر لست هاديا ولا مجبرا للناس على الإيمان. مهمة الرسول البلاغ، ومهمة الدعاة البلاغ، لست عليهم بمسيطر، كما قال تعالى. وكما قال تعالى: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم نذير، لن يكره الناس حتى يكونوا مؤمنين، بل الناس أنفسهم هم الذين يختارون الإيمان إن شاءوا، ويختارون غيره إن شاءوا. لكن الله سبحانه وتعالى أعطاهم العقول وأنزل وأرسل إليهم الرسل وأنزل إليهم الكتب الوحي، فباستطاعة الإنسان أن يميز بين الحق والباطل وبين الخير والشر، وله أن يختار ما يختاره، فيوفق الله سبحانه وتعالى المؤمنين باختيار الإيمان، وتنطمس عقول الكافرين ويتبع أهواءهم وما تزينه أنفسهم. قال تعالى: لست عليهم بمسيطر. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم لا يسيطر على الخلق، لا يجبرهم على الإيمان وعلى الهداية. الله سبحانه وتعالى هو الذي يهديهم، لكن الرسول صلى الله عليه وسلم مبلغ. قال تعالى: لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر. إلا هنا يعني معناها لكن من تولى وكفر فإن الله سيعذبه. وتولى يعني أعرض وأدبر عن العمل بالشرع، وكفر بقلبه يعني لم يعمل بجسمه ولم أيضا وجحد بقلبه الإيمان، فيعذبه الله العذاب الأكبر، يعني عذاب يوم القيامة، والمقصود العذاب بالنار، نسأل الله السلامة والعافية. أما العذاب الأصغر فإنه يكون في الدنيا للكفار بالأمراض وبالفقر وبالجوع
وبالتسلط عليهم بالظلم وبالعذاب النفسي وبضيق الصدر وغير ذلك من العذاب، من أنواع العذاب التي تحصل لهم في الحياة الدنيا. لأن من أعرض عن ذكر الله فإن له معيشة ضنكا كما أخبر الله. إن إلينا إيابهم، يعني هؤلاء الكفار لن يفروا ولن يفلتوا من الله عز وجل، بل مردهم إليه وعودهم له سبحانه. ثم إن علينا حسابهم، أي الله سوف يحاسبهم وسوف يجازيهم على ما عملوا بما يستحقونه، ولا يظلم ربك أحدا. هذا والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد.